جد. الو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. مساك الله بالخير. الله يحييك. الله يعطيك العافيه. انت رايح دي جي؟ اي نعم، اهلين وسهلين. مين معي؟ الله يحييك. انا ام جايد، الله يرضى عليك. وحده تبغى دي جي؟ الله يوفقك. ميت اهلين وسهلين على راسنا. ام جايد، الله يسلمك. كاتم ميزوت، الله يسلمك ان شاء الله. انا عندي ملكه لبنتي يوم الخميس بعد يومين، ونبغى دي جي الله يوفقك. ايوه لو عراسي. تسلم والله. شهد اللي الله يعطيك العافية كثر خيرك. امتى زواجكم؟ بعد بكرة يوم الخميس. اها، هيدا الخميس ولا الخميس الجاي؟ لا هذا الخميس هذا. وتراها ملكة مختصرة، يعني ما نبغى ما كثير الناس اللي موجودين. ايه تكرمي لعيونك والله. الله يوفقك ان شاء الله ويوفقك. ايه اوكي. امتى يعني؟ وينو مكانكم؟ ايوه ما بنختلف خالته، ما بنختلف. ايوه بس ابغى من النهايه كم يقولون لك اسعارك هنا. ايه تكرمي لعيونك. 4500. أيوة. ولو ان بنطلع ب 6500. والله لا اله الا الله. 4500 والله يا خالتو. انتوا قريب موعدكم وهي فيها تعب ودي جي بس 4500 كثير والله. لو اللي جبت حريم اللي يكون ما ياخذون 4500. بس يعني انا بفرق، انا بجيب لك اغاني وبرقصكم رقص. لك شو 1500؟ الله يسامحك. شو ايش قلت؟ الله يسامحك. ما اقدر. 4500 ما اقدر. ايه استفلي. كيف استفلي؟ ايه استفلي. انا سعري هيك. اقول انت قليل حياة وانت ما تستحي من الزباين اللي يدقون عليك. لك يا خالتو هدي شوي. الله يسامحك. هدي. ليش تقول استفل؟ ليش تقول استفل؟ ايه شو بعمل لك؟ انا بقول لك 4500 ما بدك استفلي. وش هو استفل هذا؟ شو يوم تقول حياك علي وانا مثل امك؟ لك يا اسمهان تعي شوفي هاي ما بعرف شو بتقول. الو خالته. الو مرحبا، كيفك؟ شو بك معصبه خالته؟ ليش هذا يتكلم كذا؟ ليش بيقول الصفل ما دي صفل ما دي شو يقول؟ لك الله يخزي العين يا خالته. الله يحفظك. انت خالته يعني مثل امه، وما بيقصد اصطفلي يعني. ما ماشي يعني بي يعني قليل. شو اصطفل؟ ليش يقول لي اصطفل؟ انا ايش قلت لها؟ انا ما يا خالتي. هدي قولي لا إله إلا الله. حق ورجف الله لا إله إلا الله. لكن الله يغلط علي. صلي على الحبيب محمد. ما مش معناتها مدري وسبني مدري لعن أمي مدري إيش كان. أنت بتعرفي شو معنى اصطفلة؟ وش اصطفلة؟ يعني على راحتك. على راحتك يا خالتو. حنا بالسوري بنقول هيك اصطفلة. إيه على راحتك اللي بيعجبك. ما دريت والله ما دريت. إيه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اسف اعود اكلمكم شويه ان شاء الله. اهلين وسهلين. ما يسوي.